التضخم ده عباره عن ايه؟ زياده السيوله في السوق وندره السلع. ندره السلع دي جت منين؟ جت من الحروب اللي حصلت زي حرب روسيا واوكرانيا، منعت عننا استيراد بعض السلع للامارات، زياده في كل اسعار المنتجات اللي موجوده في السوق، وقللت من قيمه الفلوس نفسها. ففي الحاله دي الزياده اللي بتحصل للعقار اللي هي ال 50% في منها جزء كبير بيبقى زياده وهميه واللي هي التضخم، والزياده الواقعيه بسبب الديماند هي الجزء الثاني، ابتدت الناس تشتري اكتر. في الوقت التضخم ده البنوك كانت لازم تعمل زود الفايده. ليه يزود الفايده؟ عشان يقلل نسبه الاقراض للناس ويعلي نسبه الايداع في البنوك. ليه؟ عشان اقلل الفلوس اللي موجوده في السوق فقوه الشراء تقل، وساعتها التضخم يقل تدريجيا. وده فعلا اللي عملته امريكا وبالتالي عملته الامارات، وعلت الفايده، وصلت الموضوع ان التضخم يقل نسبته. بس ستيل كان موجود فيه ايه؟ في ديماند، فزياده الاسعار فضلت مستمره لفتره طويله، فضلت الاسعار تعلى بسبب الديماند العالي.